السلام عليكم الناس الكل، معاكم خوكم لوكا. رجعنا لكم في réaction جديدة اما track قديم. الاولاد حبيت ان نشارككم معناها ثلاثة رياكسيونات، هذوما الثلاثة تراكات احسن ثلاثة تراكات عندي سمعتهم في 2025 في تونس. بالرسمي تراكات من اقوى ما سمعت. ثلاثة تراكات هذوما بالرسمي حبيت نعمل عليهم réaction خاطر من اقوى ما سمعت في الوقت اللي هبطت فيه في 2025، عام 2025. عندك track بسيكو ام تشيرنوبيل، هذايا من اقوى ما سمعت بالرسمي، مش كان في 2025، في الراب التونسي بصفة عامة. Track شغب راد ستار، رادي، جيجيا وحسن جونيور. وفما track امباير ترندينج، ظهر لي ترندينج اسمه track، حاجة كيما هكا ترندينج. هذوما ثلاثة تراكات ان شاء الله باش يهبطوا لكم مع بعضهم. حبيت نبدا ب track تشيرنوبيل خاطر بالرسمي قوة قوه، اللطف يا ربي وكهو. الحسيلو déjà عامل له like انا track سامعه قبل ال track، حبيت نشارككم ال réaction بتاعي. برا نبداو ال réaction. تشيرنوبيل بسيكو ام. على فكرة ال mélodie هذه مانيش متفكر بالضبط اسم الغناية، dance with حاجة هيك، dance with حاجة، والله نسيتها شنو هو اسمها بالضبط track. ال mélodie بالضبط هذه خاطر معروفة ال mélodie، اما نسيت الاسم متاعها الكل. dance with، والله نسيتها شنية. الحسيل نكتبها لكم في ال commentaire، كان عرفتها تخليها لكم في ال commentaire. برا نبداو ال réaction. سيكو. فوزي على موزيكا simple، كلام ما يستحقش vibe، كروسة راهي تعاون اما ما تقومش العايب. تلزيت نعيش شيطان خاطر حياتي كل مصايب، مجنون هو العاقل معاكم في بلاد الغرايب. تتلكش علينا رابك الشي يخرج طايب، سقسي اللي قبلك تلكش وذاق الرايب تغلط. اسمع، سقسي سقسي اللي قبلك، قول له ذقت الرايب ولا ما ذقتش. sinon ما الدخلة قال لك راهو track ما يستحق ال track هذايا، الراب هذا ما يستحقش vibe و بوز على موسيقى simple، حط لي موسيقى simple تك تك نمشي عليها اموري، ما نستحقش باش نعمل vibe خاطر déjà القلم نتاعها من الوريد للوريد. مرة تعدى حياتك كلها تخلص في الضرايب، تلمو الراب تعفت حاضر حتى وانا غايب. يا دي الراب قوة بارولات، عمره لا كان الراب قحب وطالونات يعطيه. عمره ما كان الراب اكل وطالونات. اسمع اسمع. يا دي الراب قوة بارولات، عمره لا كان اجي نظف اذنيك اجي. الراب قحب وطالونات يعطيه بنم اللي جابلنا لغة الكاغولات، كلها بزع وقتها نحكي على الانقلابات. مظلومين في الحبوسات، رجال من البلاد تنفات، تتلفق الملفات، تتزيف الاعترافات، برشا اغتيالات قاعدة تسبب في الاختلافات. قول الحق تلقى روحك في عداد الوفايات. برشا اغتيالات قاعدة تسبب تزيد في عدد الوفايات، واسمع تقول الحق تلقى روحك في عداد الموت. العسيل والولاد هذول بعد ال track هذا القناة باش تتبانى. برشا اغتيالات قاعدة تسبب في الاختلافات، قول سامحوني، برشا اغتيالات قاعدة تسبب في الاختلافات، سامحوني غلطت في الكلمة. حتى تلقى روحك في عداد الوفايات، توا كان النفايات ترابي عالجمات، اللي حك راسه يدخل لغة حوم وعرك الولايات. اللي حك راسه يدخل فيها لغة حوم، هذايا راب، هذايا راب تو حوم ويا يا ونعمل ونفعل وندير دي برا برك. خف الام اللي بكات، مسكين المدغور اللي مات، قبل ربي نهار اخر قل له نعبد جهوياتي في بلاصة الايات. هز technique و flow غاديكا ما فماشي number 1 و number 2 غادي. اسمع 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 لهنا، اسمع لهنا، اسمع. الام اللي بكات، مسكين المدغور اللي مات، قبل ربي نهار اخر قل له نعبد جهوياتي في كي تقابل ربي نهار اخر قول له نعبد جهويات. هي déjà هي شنو باش نبدا لكم؟ الكورة تعمل جهويات، الراب يعمل جهويات. احنا في تونس قلت لك ربي يستر لان ضبانا فيه اليوتيوب. بلاصة الايات هز technique و flow في بلاصة الايات هز technique و flow غاديكا ما فماشي number 1 و number 2. وقت اللي يهز ربي يا انت غادي ما فماش number 1 و number 2. غاديك لا يضرك عدوك لا ينفع الخو، ما يعيط لك هادي راس العام باش يعطيك cadeau. والله بلا rendez-vous كي يجيك ملك الموت لا تفيدك l'image de marque وانت مسبول في تابوت كيما خيط العنكبوت. الكوابل تاع المايك تتعفن ينساك جمهورك تحشيتو كان خلى like وفي جعبك خلي. ريت الرابر يبدا عنده جيش وراه، مش نسمع ونبدل، لا لا عندك ناس تسمعك وراك، ها كيما بسيكو ام، كيما الناس اللي قبل الرابرات اللي قدم، عرفتها. عندهم شكون يتبع فيهم وعندهم public واعي ومثقف ويعرف روحه ايش يعمل، فهمت؟ ايش كان خلطت على j'aime؟ انا j'aime يا ودي. هذا السيد هذا مثلا، السيد هذا تعمل like من قبل ما تبدا تعمل، قبل ما تسمع track. بوت. ثقة منتوج. الكوابل تاع المايك تتعفن، ينساك جمهورك تحشيتو كان خلى like وفي جعبك خلي رايك. شو كان niveau الهايل، عندي لغة ما تسمعها ذري تلعب باللمبايل. انا الرابي للعقول ما نرابيش للاحزام المايل، حتى كاسح في الراب بحديد قلمي سايبك سايل. رابرات تاع الزبيلي طلعتوا توا في قنايك والجمهور. كلمة هذه انا كي سمعت track قلت بالرسمي فما برشا رابرات طالعين تو جدد، تحسها ما يحبوا يتشهروا وكهو، عرفت؟ تحب يتشهر يولي مشهور. بابا راب message ك، بابا وصلنا message ك، وصل انت صوت انت صوت الشعب، في بالك ولا؟ الرابر حاليا تو، الرابر صحيح صوت الشعب راه من الاخر. اللي تفشلم عليه سنين نحب نفيقو، punchline في titre carrière ك في لحظة نسيقو، ندفنك في الراب قبرك بكلمتين نليقو، كان حسيت واسع عندي قلم يزيد يضيقو، نذبح باللوديو مش كيف في كليباتهم يريقو، تي انا في المراية خيالي كي نشوفو ما نثيقو، عادي تتكسر يخرج منها مونتي سايكو. الراب قبل الثورة كان champ de bataille، حتى من الاقلام كانت كيما هو راهو لما حال ما حكيناش على ال cover، ما نتصورش كان باش تستحق من عندي انا باش نفسر، خاطر الناس الكل تعرف تشيرنوبيل، ما فماش شكون ما يعرفش تشيرنوبيل، حتى اللي ما يعرفش خويا. ما نحبش نحكي فيها في اليوتيوب، راني باش نتبرى. ما شفت الساموراي اليوم مقفولي مخي، number one في الراب يغني راي، قبل نحاربوا اليوم تعاركوا شكون اكثر واحد عطاي، تسمع les paroles قلت قبل اللي يحاربوا توا تسمع شكون اكثر واحد عطاي. في الراب يغني راي، قبل نحاربوا اليوم تعاركوا شكون اكثر واحد عطاي، تسمع les paroles تقول texte كاتبينه بال AI، اللي ما عنده مع الكتيبه يولي محمد علي كلاي، نافخ ال biceps سما قلبه شوية كيما الباي في باله. اللي ما عندوش مع الكتيبه يولي نضرب ونعمل ونفعل بس. كليك وراه وسكاكن باش يفك الباي، يدي فيق نيك الراب عنده تاريخ، تحلم تطلع فوق سطحتي انا مكرز من المريخ، ينيك قصف الصواريخ، اي واحد يتعلط في عصر كثرت فيه الالحان، ما الكتيبه قلت الكل رجعوا. في عصر كثرت فيه الالحان اما الكتيبه قوه القلم قل بابا. اي نعم، اي نعم، احنا في وقت تو نسمعوا في موزيكا مش راب. ما فهم، تسمع ساعات تسمع track تقول بالله تحب تستنتج حاجة شنو باش تستحشم حتى باش تقول، تقول بالله فك لي، عدي عدي. نجي باش نعمل réaction، نحل نسمع، نجي في وسط ال réaction ما يعجبنيش track بالرسمي، نسكر نلم قدري ونتعدى على روحي. بتسلت تجري ورا الفرنك، هبطوا كورو ناكو score، كارزو كي ماركت من البنك، نكتب في ستار كوكا ال public بال confort يبانتي، بال autotune حتى المعزة تولي تشانتي. اليوم حزين على الجمهور وسمي على القدم، كانوا ديما مع الرابور كان شرجة قلمه وصدم. مازلنا السميعة القدم، ناكد لك السميعة القدم مازال كي يشد الرابر القديم اللي نعرفوه احنا، اللي يعني الرابر، كي نقول رابر معناها راب، يبدا يكتب يخرج track زي هذا كلها توقف وراه. بناك اليوم ترابي وال public تعبى كرايك، الملوك تهبط تحارب يطلع في القصر شلايك، ناس تموت في الفلايك ورابرات تتزبر، قاعدة ترابي للمقحب اللي في شفايفها تكبر، قداش باش نقعد نصبر قلمي خلي ساكت، كل رابي كل يسمع فيه génération تناكت فن. والله بالرسمي كل رابي كل يسمع فيه génération مش كان ناكت برك. تعبى des insectes كل مرة لازم رشة، لازمهم بركان يقضي على المرض اللي فاهم متفشى، اناثي تحكي بالغشة فكورة كي القحاب، قريب يهبط علينا نيزك من فوق السحاب، الفرسان كان دخلت حارب ما تعلنش انسحاب، ها الرابي contre اللي يحكم البلاد وباع ترابها، خذوا الفلوس والشهرة. اسمع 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 لهنا اسمع. ما تعلنش انسحاب، ها الرابي contre اللي يحكم البلاد وباع ترابها، خذوا الفلوس. يا رابي contre اللي باع البلاد وباع تراب. شهرة ديما بقاو غني ولقحابها، الراب وطول توابنا الكل تحب تهز القابها، رجال ما تبيع اصحابها، ما تخون العشرة، مهما يصير في الدنيا عمرها ما تبدل القشرة، اللي خانك من الاول لذاك عدوك، ما يقدر يحط سكينة في ظهرك كان اللي حسبته خوك، حتى الورد. بالرسمي والله يا ريتك سمعتوا track، كي سمعتوا track بالنسبة لي انا playlist track هذايا من التراكات اللي نسمع فيهم كل يوم من الاخر. احكى كي سمعت كي قال البار هذا بالذات تفكرت برشا حاجات وبرشا اصحاب كيفاش تغدرت في جرتهم. اللي خانك من الاول هذاك عدوك، ما يقدر يحط سكينة في ظهرك كان اللي حسبته خوك، حتى الورد كله شوك كي تهز وسيلة دم، كان جرحك وسيبته ما تخليش في قلبك ندم، غصة في القلب وجيعه ما يقدر يوصفها قلم، حد ما يعرف انا شنيا دافن تحت الدم، ما فما كان الالم اللي بدل الناس، ما تحكيش على الحب القلب مات ودفن الاحساس، ماهوش اللي يمشي هايم يحكي وحده في الكياس، اللي ديما يضحك هذاك اكثر واحد مش لاباس، الرابي باش ما ننتحرش مانيش الرابي باش نتحب، قاعدين كلاشي ب titre يستعوذ منه ابو لهب، ماهوش اللي يمشي هايم يحكي وحده في الكياس، اللي ديما يضحك هذاك اكثر واحد مش لاباس، الرابي باش ما ننتحرش مانيش الرابي باش ما ننتحرش، الرابي باش نتحب، قاعدين مانيش الرابي باش نتحب. كلاشي ب titre يستعوذ منه ابو لهب، اخطاو سبوبنا من الخوف. عادي نكلاشيك ب titre يستعوض منه ابو لهب. يا خويا السيد هذا ما يتقربش في الكلاشات، هذه قلناها وعاودنا. طبع الشهرة انكم الكلب، حل chaîne YouTube وجيب زبلة تقيم في الذهب. ريتوها هذه، حل chaîne YouTube وجيب زبلة تقيم في الذهب. انا وقتها ما نعملش في ال réaction وحسيتها، خلي يا انا تو نعمل في ال réaction، يا اما باش ترياكتي تفهم ال track، وكان ماكش قادر انك باش ترياكتي وتفهم ال track، اسمع track ورياكتي عليه، لوج اعمل recherche يا خويا عادي في وسط ال track، اجبد التليفون عندك حاجة اسمها ChatGPT ولا جوجل ولوج في وسط ال réaction، بعد لي منطق وحط، والا خليها عاديه، راه مش باش نقص منك، بالعكس كي تبدا حاجة ما تعرفهاش تفسرها للعباد، منها تعرفها انت ومنها تفسرها زاد للعباد، حاجة باهيه راه بالعكس. اخطاو سبوبنا من الخطب، على الشهرة انكم الكلب، حل chaîne YouTube وجيب زبلة تقيم في الذهب، يدي عليه شك الزب، الراب راهو عنده مالي، واللي تشد تقص ويجري يتبكى في الاستعجالي، كي تحب تدوب النايك عود غزر وراك التالي، كان عفسك الكاميون ما تجيش تبكي تقول تحشالي، قدر الناس الكل كان اللي ما يقدرش، عندي قلم يشد على بعضه كل عذرة في الفرش، ظهري يتعوج وانا قاعد في الراب على كرسي العرش، واللي يحب يفك التاج. شوف الايجو لهنا، اسمع اسمع قمة الايجو لهنا. بعضه كل عذرة في الفرش، ظهري يتعوج وانا قاعد في الراب على كرسي العرش، واللي يحب يفك التاج النيكو punchline تطرش كي واللي يحب يفك التاج نقعر و punchline تطرش. تعلم ما تدبرش وقتها توتك سب قدرك، مخي يبدا صفر ما يشيخش على راب الكل عبر، حاول خرج المعاني اللي مدفونة كل سطر، كانت تحب تبقى safe لازم تولي انتي الخطر، فرق بين وهذا اللي فهمته انا من الرياكسيونات، كنت حاب تبقى safe لازمك انت تولي الخطر. rappeur هدر وبين rappeur خاطر راهو تعديت مرحلة صغيرة خايبة شوية، لازمك حتى انت ترجع، لازمك ولازمك العاقل ما يمشيش معاهم لهنا. حل كل نيك في الكف من مرته بين اللي عايش في حل، توا قعد كان الحل la seule solution، نيكم rap nucléaire تو تنقص la pollution، تي وقعد كان الحل la seule solution، نيكم توا قعد كان الحل la seule solution، rap nucléaire تو تنقص la pollution، تي قعد كان الحل la seule solution، نيكم rap nucléaire تو تنقص باش ننظفوا الكلمة كذا وشي rap nucléaire la pollution، تي انيك بوبي الحل la seule solution، نيكم rap nucléaire تو تنقص la pollution، تي باش تنقص la pollution. انيك population عايشين معاها احنا ما نحب. مش عايشين معاها، هي عندها مدة هذه انيك ملة، سامحوني في الكلمة ما نحبش راني نقول كلام زايد، اما هذه اخي ملة بالرسمي، اخي بوقت عايشين فيه تو، والله اخي بوقت عايشين فيه تو. وش الخير كان تحشيلك تلقانا فرحنا، احنا اللي حاطين الرقبة خلينا اللي نذبحنا في الانتخابات ورا الوعود كل غنم مسرحنا كان بص ترشخ قلتها وعاودت. طليت لقيتنا نفحنا، اعرف راو تحشا في ستوريات الكل شبعانه، ما فماش عشاء، نعيشوا بالمظاهر في واقع بلا الوان، تفن الحقيقة ب 700 الفلتر اللي ما عاد تبان، توا القحب والسبان ولا جيب الشهرة، تحب الدعم خذ طيارة ونيك بحث الشيخه مهره. إيه، خلي منها كل شريقي بيقي متاع التيك توك. هاو اسد في صرمه كل ما تزيد تطبس، نكخيشة على وجهك يدي قبل ما تبدا تكبس في النقبه، شوات تتلبس ما تفيدش لغة الكبس لازم. والله كي سمعت ال track، راني ديما نحكي لكم على ال réaction تاعي، كي سمعت ال track اول مرة راني برد يمتي استحليتهم فيها، هاكل اللي نهار كامل طبس طبس كب، استحليتهم فيها ما تتصوروش قد استحليتهم فيها يا خويا، بالله برد لي على قلبي كي قال، والله برد لي على قلبي. لازمهم nuage radioactif مش لازمهم حبس، جيل تناكم خاخ في ال virtuel محصورة، ما عادش تقدر تفرق ما بين الاناثي وذكوره الغلمان. إيه، كيفاش هي الوان ولت. اللي في المقصورة ولات تطفيش، اللي حل جناحه قول له شكون اللي نبت فيك الريش، اللي يسكت ما يضويش في القلوب لمبوبه، نهار نحلو live يسلم علينا اللي تحت الروبه، توا حتى من النهار اللي باش نحلو live باش يسلم علينا اللي تحت الروبه. مخطوبة تحب تزيد تتعرف، مادام رجال ولا تقحب ماهيش كي قبل تشرف، لكتنا النظريات حتى من الواقع. والله نضحك، نضحك بوجيعة، راني مانيش نضحك معناها، والله شيء يوجع القلب والله بالرسمي والله، ونسمعوا track ديما ونسمعوا track هو يوجعني قلبي على الوضع اللي عايشين فيه. عرف مادام رجال ولا تقحب ماهيش كي قبل تشرف، لكتنا النظريات حتى من الواقع تحرف، خليني عايش هكا رجعي ظلامي متطرف، خلي زبي تو نتصرف الباطل. هي هذه هي المشكلة، هي ريت المشكلة شنو؟ كي جيت تحكي لهم وتنصحهم راهو فما ربي في الدنيا وفما دين لازمك تتبعه وفما حاجات هذه ما تجيش، يردوك رجعي ومتطرف ويردوك ماكش متفتح، ماكش متفتح. بالله يفك، حتى احنا عندنا génération يا لطيف. تي بالله فك لي، فك لي، راني قلت لك بنتبانا حتى انا بجرة ال track هذا باش نتبانا في اليوتيوب. معروف حتى كان يحب يلمعوا 100,000 الفيلسوف وكتب على الرفوف، شحفها الاحبار اللي علمتنا كل شيء، كان للدنيا اختبار اللي ما عطات اعتبار، كان للعقل والبشر حتى لين صنعت منه اكبر وعاء للشر وتنشر الجهل لما سموه تقدم، قرونا للحداثة تبني اما الدين يهدم. اي نعم، اي نعم، قرونا الحداثة تبني أما الدين يهدم. يا عارفين هو توا هز ربي أمان ما يجيش تدعي على إنسان متوفي بالخير، ما يجيش، أما كل من هو وكو يظل عرفتوني على شكون نحكي. هذاك علاش TikTokers تحط الفرينة في سكها، على جولة قريب تجيب نمل مغلي سكها، ماهوش مشكل مهم ربح الجولة، رصيد القدر صفر اما جوبك كاين مفاولة. محسوب مش ما اقدر انا قدرت تحكي هذه، اعطيني هذا ولا قدر ما على باليش بيه، هذا شنو في مخاخهم هم. يندثروا وجوه زيت تطلع وجوه جدد، كان تتفرج فينا الحيوانات تظنكم هترد، مناكن ولا وخرد مادامهم ورا الشاشة، في ال social media سيد وفي الواقع كل وشواشة. في ال social media سيد وفي الواقع ذباب، الذبابة بالرسمي والله بالرسمي. لكن ولا وخرد مادامهم ورا الشاشة، في ال social media سيد وفي الواقع كل وشواشة، والاخر يبكي على القحب قال ما خلطشي ما فاتك شيء، والاخر يجري على ها قال ما خلطشي، يجري يجيب لي ماتشي. وفي الواقع كل وشواشة، والاخر يبكي على القحب قال ما خلطشي ما فاتك شيء، يجري هاو عنا ماتشي، نحرقهم بلا ما تيغاسون تاع ايتاتشي، نشارجي قلمي ونيكهم بصوارخ تاع لاباتشي، جيل على الوبنا باتشي لما ما تفرجش عليها. لا ماتشي لا كاتشي، جابلوني لقطات نضحك، نقعد نضحك نقول علاش الناس تجيب تسب العمرة في جرة الحاجة هذه؟ علاه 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 ماشي انت اصلا تجيب الضحك والهم على علاه علاه. يا دير انا دولة مسلمة يهديكم ربي، يا دير انا دولة مسلمة. تاع ايتاتشي نشارجي قلمي ونيكهم بصوارخ تاع لاباتشي، جيل على الوبنا باتشي لما لا دين في باله بالانسانية باش يحرر فلسطين في باله. هذا هو الموضوع اللي حبيت انا، كي تمنيت اني من الاول بكل وقت اللي هبطت ال track هذا كنت نعمل في reaction، خاطر عندي برشا حاجات نحب نقول. انك تحب تنصر اخواتك وتعاون اخواتك، راه مش بتعمل partage في الانستغرام وتاعك تكتب commentaire، بصلاتك بدعاك تعاون والا تمشي لهم غادي نقطة وارجع للسطر. الزايد هذا كل نحاربوهم بالموسيقى ونحاربوهم بالبسط رشخ، كل هذا ما تحكيليش عليه، متأكد باش تتبانا. على الوبنا باتشي لما لا دين في باله بالانسانية باش يحرر فلسطين، في باله شوية ستوريات باش يجيب النصر، ما يتبدل شيء كان ما تيح ملوك العصر، ديما فصل للنصر من غير برشا دوا، اللي مشى بالقوة راهو ما يرجع كان بالقوة. على منهج النبوة، اللي مشى بالقوة يرجع كان بالقوة. على منهج النبوة تحرك ابني جيش وحطم الخنازير كل اصنام تاع قريش، عنا فيلق الاستشهاد في ستورياتي فايش، برشا حشاوه في ال views لقاو قضية تعيش. هذه حاجة من الحاجات اللي شفتها في وقت اللي فصل أسطول كلها ولت كومكوات حب تمشي وتعمل راه بيات، راه ربح مادي لا أكثر لا أقل. من الأخر برشا شفتهم، نحب نقول لهم الكلام هذا، ما الله غالب ما كانتش عندي الإمكانيات إني باش نوصل صوتي. اما راه ما خليتش في الكومنتات، راني نعطي. غادي حكام الغرب بلاهم علينا يطيش، معرين علينا والحكام متاع العرب تشيش. فوق من غادي راسو طيش وانت ما تعرف مقاطعة، تخزر في عيناهم تلقى شمس الطحين ساطعة. هذا message للناس اللي مش مقاطع. مانيش باش نتكلم، اما هذا message. فوق من غادي راسو طيش وانت ما تعرف مقاطعة، تخزر في عيناهم تلقى شمس الطحين ساطعة. واللي يقول لك المقاطعة، اللي يقول لك المقاطعة ما تعاونش، راهو بصاص ما عنده ما يعمل، ما ينجمش. هي déjà المنتجات هاك بصفة عامة، وكل المشروب الغازي عرفتوه، الأكحل هكا الأسود هكا ريتوه، هي بطبيعتها مضرة للبدن، فتشرب فيهم الواه وتاكل فيهم على خاطر اخواتك انت، ماكش بتموت كان ما شربتهمش ولا ما كليتهمش. راه هذه بالرسمي راه هي مضرة، هي حاجة خايبة، ماهيش حاجة صحية للبدن. لا اله الا الله، والله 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 قلبي معبي عليهم والله. نعرف الكلام يوجع اما نقول الحقيقة نهدم. واللي يوجع تعرف شنو هو؟ اللي يوجع تعرف شنو هو؟ انه اكثر من 90% ما همش مقاطعين. العرس كيما عادت في دليقة، شكون ما يعرف الوثيقة، ما يعرف سايكس بيكو، غادي في نهج الفرقة، كل واحد دو شد طريقه. قول لي وقتاش باش نفيقو، هونكنا الأحوال، كنا دولة واحدة ولينا برشا دول، خدموا حطونا حبل وقعدوا فينا سوقو، عندهم tour Eiffel وانتي تحرق باش تفقس فوقو. عندهم tour Eiffel وانت تحرق باش تفقس فوقو. طبسين الراس كل عبيد في الظل نذوقو، باسم القانون العربي غادي نكو في حقوقو. حقوق اسمع كلمة ديمقراطية وحقوق في الدول الأوروبية راه يكذب عليك اللي يقولها لك، راه باش نبداو واضحين، ما عندهمش. surtout كي تبدا انت عاد ماكش منهم وجاي من هاك البلايص مغادي ومسلم مشيت فيها، كان يلقوا يدخلوا فيك ساق، ما يحبوناش. اقتل بالكرتوش عادي اللي مات كلب، نسكت ما نزيدش نتكلم، خلي الوجيعة في القلب، خلي يبلعنا البحر، خلي يجونا بلا فيزا، احنا ما عاملهم كما يعاملوك، تمشي لهم بالفيزا ما تجينا كان بالفيزا. معناش قدر ما الجوري نفسه عزيزة، مش سهرية في إيبيزا، هذيك الحرمين قالونا شريت خمار مرت بليس باش تتدين، مش عارف يحزن القلب ولا تدمع العين، شنية تحس كي تشوفنا رجال تاع غزوة حنين، مانيش عارف إلى بالله شنو باش نقول لكم، شنو باش نقول والله ما عندي ما نحكي، راه بالرسمي راه خاطر حقيقة هذه راه. قلب ولا تدمع العين، شنية تحس كي تشوفنا رجال تاع غزوة حنين، مانيش عارف إلى أين باش نبقاو نضيعو، علاش كل رئيس توا يشد وطن يبيعو، دستوركم والله ما نطيعو، باطل ماهوش حق قدام الكبارات، يبقى حبر على الورق مادام اللي كذب صدق، في عالم كله مادة، شعب يتذبح وهما تهموه بالإبادة، أبرياء تموت والملوك في الكرسي شادة، في محراب الحكم الخيانة راي عبادة، طبس والله ربي ينصرهم وكهو، يا رب ينصرهم وكهو. والله بالرسمي شيء يوجع القلب، تدخل تتفرج تشوف حاجات زي هيك قلبك يوجعك، والله قلبك يوجعك. ولا يجيك واحد يقول لك track هذا track تسمع، هذا هو اللي نسمع فيه. نعم هذا راب، هذا هو الراب، هذا هو الراب، باي هذا هو الراب. اللي عجبه عجبه واللي ما عجبهش يضرب راسه على الحيط. هذا راب، مش حالي بف بف نبيع ونفعل ونعمل. وسع بالك، راهي réaction، وسع بالك. برياء تموت والملوك في الكرسي شادة، في محراب الحكم الخيانة راي عبادة، طبس راسك على السجادة وتمنى ما القارون، طبق الطقوس واركع للي عنده قرون، اوامر بالتليفون ضرب البلاد يتباع، اجداد غزة اليوم نحط عليهم القناع، من بعد في المذياع قالوا يحيى الحاكم، جيوب المسؤولين تتعبى والديون تتراكم، من غادي الغادي يهز ونهب راو حد ما راكم، في الدرك الاسفل تاع النار افعالكم باش تلقاكم، باعونا وقعدنا نموت والعالم كله يتفرج، هما عندهم حكام واحنا في كل بلاد مهرج، شو خلصت فلسطين قال هما عندهم حكام، احنا ما عندناش حكام، ما عندناش بالرسمي، ما عندناش. ما دامك راك معاهم بالنسبة لي انا ما تحكيليش عليه. من الاخر فما برشا دول عربية مطيحين الرياس، ما نجمش نسيب الولاد باش نحكي، اما والله قلبي معبي عليهم والله. العالم كله يتفرج، هما عندهم حكام واحنا في كل بلاد مهرج. شو خلصت فلسطين قال لك عيب المرأة تتبرج، ومن غادي ملاها تحب القاعدة في مبنى تخرج، كل بطال كل متخرج الكل شد الحيط، وشباب يشكي للدولة قال لهم الفقر ترحيت، زومبي ترحي في الاحرابش حتى صغار تحت الغبرة، دنيا صعبت برشا في الليل ولا تخدم بالهبرة، دولة قاعدة تمصلنا في دمنا كيما ال moustique، وزرع قدام الكليم على كراسي bureautique، وعزوزة في القايلة تلم في دبابز بلاستيك، هذه اسمها وبنة ماهيش اسمها politique عمره. اي نعم، هذه اسمها وبنة، باش نعاودها الكلمة هذه اسمها وبنة ماهيش politique. مرأة مسكينة تلقاها في القايلة، ما سواء مرأة ولا راجل، تلقاها مسكين في قلب القايلة، في المطر، في الشتاء، في الصيف، مسكين يلم فيك الأربع دبيبزات باش يعيش صغاره، باش يعيش روحه. واحد حاط لي cravate و costume ومقامز على البيرو، كرشة قدام مدزية، تجي تحكي معاه يقول لك ما فماش réseau، ما عندي ما بنعمل لك، بيبرم لك فيه. والله برد لي على قلبي فيه ال track هذا. والله كان جيت عندي الامكانية اني باش نكتب راب، والله لما نفش غيري فيه. زوزة في القايلة تلم في دبابز بلاستيك، هذه اسمها وبنة ماهيش اسمها politique، عمره ما يحس بالشعب مسؤول في القصور ساكن، étudiant على تليفون يموت مقتول بسكاكن، هذه براك. ربي يرحم الطفل هذا اللي تبركه في جرة التليفون، حب الله يرحم برشا، مش كان هو والله برشا تصير لهم نفس الحكاية. مؤخرا سمعت اللي طفلة حبوا يبركوها وحبوا يفكوا لها تليفون، ده اللي بركوها وطيحوا لها فما مسكينة من فوق. من عيشة معاكم كيفاش وليتوا. ما يحس بالشعب مسؤول في القصور ساكن، étudiant على تليفون يموت مقتول بسكاكن، هذه براكة جات في تراكن من الفقر والعفن، اما المسؤولين براكة والبلاد في العلن. اما المسؤولين براكوا البلاد في العلن، نعم شوفوا فيهم كيفاش ما نجموا نعملوا شيء. حسيبكم ربي واحد واحد في كل، حسبي الله ونعم الوكيل في كل واحد ما خدمش بلاده. سيد الرئيس ولاد بلادنا كلا الحوت، مسؤولين على الكراسي وشباب في البحر يموت، ما عناش قوانين عنا دودان في autoroute، وعنا عباد تعبت في بورقيبة على حصن منحوت، في قصة الحب ليلى هي اللي حشتها القيسون، جيب 100 صياغة ذهب القحبة عمرها ما تصون، عملوا نجاز في تيك توك شدوا ملهط بلا caleçon، يدي شي ما يتبدل مادام يحكم الماسون، عرب ما في عروقهم يجري دم بنو صهيون، مع شعب وديكتاتورة ما قدامهم كيف ال clown، ما عادش تحت الطاولة اليوم الحكام في العلن تخون، اخواتنا كل يوم يذبحوا ان شاء الله ربي يكون في العون، يلا ربي ينصرهم يا رب. الشعب يموت بالجوع مادام يحكم في فرعون، في بلاد علي سلنثة تخدم بالمعون، اليوم حتى القحب ولا فن من الفنون، جيل مشكل في النقبة بركة حتى في مخو ميبون، شعب غارق في الديون نكت ولاداءات، هما في المظاهرات يتنايكوا على الانتماءات، بكفى النجمة وهلال تفن الضمير اللي مات، بعد تطلع مسؤولين تحشي فيه في القنوات. توا بالرسمي ولا شفت برشا مساكن مشوا هكاك على صغر سنهم اللي مات، الاخر يجوا 4 مارك في البلاطوات يحكوا لك بالله خليني بالله فك عليا فك عليا. track هذا ونسمع راه بالرسمي نشمئز ويطلع فيا برشا برشا énergie نتاع اني نحب ندخل نسبهم وكل، عرفت؟ خاطر بالرسمي تشوف حاجات نتاع وجه وما تنجمش تتكلم. حتى المساواة تشريها بجعالة، شيطان عاش معانا الزب يقدم الاستقالة، والمسؤول كان ناكل حالة بايبي على شيطان سكن عاش معانا قدم الاستقالة من كثر ما شاف ناس أقوى، مش ناس من أفعالها الشيطان يقعد باهت كيفاش هم عملوا هكا. حقوق البعزيزي اللي مات والشعب اللي عاش محروق، اللي على كرسي الفوق يعفس على اللي لوطة قدامي في الاستعجالي من الحقرة ناس تخرج موطة، بابا يموت قدامي قم قلبك حال عليكم فحمة، توا في قبره الكل ان شاء الله تدعيله بالرحمة. ربي يرحمه ان شاء الله، ربي يرحمه ان شاء الله، يا ربي يرحم موتانا الكل. خاطر حالة حليلة، حالتنا الصحية سبيطاراتنا تعرف شكون تضرب في الحالة؟ اكل الكلينيكات هم اللي ضاربين الحالة. القطاع الصحي يرحم عمي والله، الله يصبر الزوالي وكا هذا شنو نقول. كل عايش بقدري يتشماولي على تحكيمه، كان مش هو في الأعراض نتشد على 100 جريمة، ساعات رجال تتحطم على الكورة بلا قيمة، من الظلم والمحاين مخك يخرج أحبة قديمة، تيترمش للناس الكل ذا قلم عنده عبادو، المخ يحب اللي حاشيهولو يكره اللي فادو، اللي حب. اي نعم اي نعم اي نعم، المخ يحب شكون حاشيهولو، ما يحب شكون اللي يفيده. واضح، وشفناها بعد ال track هذا شنو الحاجات اللي صاروا باش نبداو واضحين. يحشيه معانا طلع منيك بينا ندادو، كي الفنان كي الجمهور الزوز، كي سيدي كي جوادو، الواحد او في بلادو ولا عايش متغرب، كل شيء قاعد يبعد توا كان الحشوة تقرب، العقول ماتت ماك السم اللي قاعد يتسرب، cobaye في laboratoire وطبة فينا تجرب، ولينا عايشين في حرب مسؤولين من غادي تخرب، هوني المجرم يبراكي من غادي الكناطري اللي يهرب، وجيل طلع يقحب كي ما عادش يتربى بالضرب، ما فهموش قال مش يكتب كي غرد خارج السرب، العالم تقلب تبدلت فيه المقاييس، اللي شرب فلوس وقدر حياته كاملة عاش رخيص ولا اللي شراه بفلوسه القدر حياته كاملة عايش رخيص، خاطر ما تنجمش تشري قدرك، القدر نتاعك ما تنجمش تشريه. اللي تعشق عصبة ما تحكي لا شحاسيس، التطاول في البنيان والمعاصي ولا تفيس، هذاك علاش حكام العرب ما علمهمش ملامة، لموا شوية سلاح قعدوا على بعضهم فشلامة، جابوا ناقة تخدم بال AI شتحي لهم البهامة، غزة تنزف قدامهم وهما كل لابسين كمامة، من manipulation. كل على فكرة نسبة كبيرة ياسر زاد، مش نسبة صغيرة، نسبة كبيرة ياسر. عايش تحي لهم البهامة، غزة تنزف قدامهم وهما كل لابسين كمامة، من manipulation نحكي على أتباع التلمود، كابالا وطقوس هما أصل الشر الموجود. هذه حبيت نفسر البارمة بالرسمي الولاد كان باش تقعد تحكي فيه الموضوع هذا، الموضوع هذا بالذات باش تحكي فيه تلقى روحك قزاز. ملا حتى مع اللي خلقها تنقذ العهود، طحنت البترو دولار تستقبلهم بالوفود، هما عملوا في خواتنا اكثر من اصحاب الاخدود، جاوبنا بجايز ظلام الليل لحناه بعود، ربي يوصل بالسلام القفله وينصر الاسود، حرب عالميه كانت تتمسقى فيلة الصمود وكلع. باهي خونا بسيكو صحيح، هذا ال barre هو اللي حبيت نتكلم فيه. فانا وصل ومسوهم وضربوهم وما خلهم عملوا فيه، شكون تكلم؟ تكلم حد. حكاية فرع يا ولدي، راه والله اللي تهز من عندك بالقوة يرجع كم بالقوة وكهو. الموعود تتلحلوا القيود، كل المسيح والمسلمين يتلموا ويحاربوا اليهود، حرب ما صارتش سلاح يذوب بجلود، كانت تغرك القوة تفكر عاد وثمود، والله ما يبذل مجهود العربي باش يغطي عارو، في غزة اخواتك بسوارخ قصفوهم ريوسهم طاروا، شنو يقول علينا البولي قدامه ذبحوا له صغارو باش نسى. يقول تعرف بيقول علينا ولا؟ تعرف بيقولوا علينا ولا؟ ما كومش أمة مسلمين، ما كومش مسلمين انتم، تشوفوا عباد كيفاش تموت هكاك وانتم تتفرجوا عليه. من الاخر ما عندكمش، مش لازم نحكوا بالدين وبالاسلام وكل شيء، نحكوا بحاجه اخرى. ضميرك وين يا بابا؟ كي عندك ضمير يا اخي انت ترضاها في روحك يصير فيك هكاك، ترضى في بلادك يصير فيها هكاك. وجيعتيني درون انشعل سيجارو طحن علينا البولي قدامه ذبحوا له صغارو باش نسالو، جيعتيني درون انشعل سيجارو. هذه الفازة اللي صارت وقتها كي جت قافلة الصمود في تونس وطيشوا هاك الدرون وصار وقالوا في الاخر سيجارو هو كي طيشوا سيجارو هي اللي عمل الحاجة هيك، وهي لا، هي درون جت طيشت بوف، فهمتوا؟ حل ما يبدل افكاره حتى تجيب له البرهان، الجبن خلى العرب اليوم اكثر من لا تتهان، ولينا حافظين اغاني اكثر من اللي حفظنا قران، ذاك علاش مش فاهميني غزة قضية ايمان. ولينا حافظين اغاني اكثر من اللي حافظين قران. هذه اقوى barre في وسط track الكل. ما بجي نقول لك barre، ما تنجمش تقول barre خاطر بالرسمي punch قوية على الاخر. واضح هي تحسها للعبد اللي ما يحسهاش يحسها عادية، اما العبد اللي يحسها ويعرف ضميره يتحرك فيه الداخل يحسها ضربة خايبة جاتها في وجه، بونية خايبة جاتها في وجه. خاطر ورينا بالرسمي في وقت خايب حافظين الأغناء أكثر من اللي حافظين فيه قرآن. توجع عين عم توجع. ونزيدكم حاجة أخرى، يوجعني كعبد يقول يسألك يقول لك صلي يا أخي أنت normalement كمسلم أنت ما تسألش السؤال هذا في بالك ولا؟ أنت كمسلم normalement ما تسألش السؤال هذا. ما تجيش العبد تقول له تسأل تقول له تصلي، يصلي يا ولدي. راهي هي يا ولدي أنت لهنا في الدنيا هذه مجعول للعبادة، راه باش تعبد ربي سبحانه. الدنيا هذه راك أنت هبطت لهنا الدنيا هذه باش تعبد ربي سبحانه، واضح؟ معناها راهو ما تجيش تسأل عبد وتقول له تصلي ولا، obligé عليك تصلي. هذه obligé عليك تصلي، راهو بالرسمي obligé عليك تصلي. افهم الموضوع هذا. راهي ما راهي الدنيا ماهيش باش تشوفها بتجي تكتب لك the end الدنيا وفت، يخرجوا لك اسامي المخرجين. هذه راهي دنيا، راهو حساب، راهو يحليكم ربي والله بالرسمي. راهي ننصح الناس، صلوا خوت، حتى كان تغلط صل. ولينا حافظين اغاني اكثر من اللي حفظنا قران، هذاك علاش مش فاهميني غزة قضية ايمان، عقولنا نكهة الادمان consommer في التفاهة، يخاف من الموت كل واحد عايش في الرفاهه، الدنيا راهي كلمة تاهه، كل يوم ماشية وتضياق، اللي يسربي لك في السم هو اللي يبيع في الترياق. اللي يسربي لك في السم هو اللي يسربي لك في الترياق، كيما الحنش ينحوا منها في السم، انا يخرجوا منها في الترياق، هو مضر وما تنجم تخرج منها ترياق يداويك. علاقات عن النفاق اليوم كلها قايمة، القلوب ماتت والمخاخ في الاوهام عايمه، زواولة عايشه صايمه، الكرز نكا شبع ولا ما يقرب لك اللي منك يتنفع ساعات. سمعت، اسمع اسمع. زواولة عايشه صايمه، الكرز نكا شبع. الزواولة عايشة صايمة والكرز ضربها شبع، شبعانين ماكلين متهانين، والزوالي مسكين كان خلطت على عشاء خلط ما غير فطور ساعات ما غير غداء، يخلط على العشاء وجبة في النهار. عاش عندي ما نحكي والله. ولا ما يقرب لك اللي منك يتنفع، ساعات يعذك ضباع اما يقول لك نحبك، يتمنى لك الشر يتمنى في جهنم يكبك، كي تطيح بيك الناس في وجهك تسبك، نهار اللي تحل معاك الناس تهبط ترضع لك زبك. في الدنيا هذه القلوب الباهية اللي ضرت، لكن جاء قلبي خايب راني عمري ما تغدرت، شفت الشيطان وقت اللي في المراية خسرت، نطير بجوانح ابليس ما عمري ما كفرت، كي تخالط النياكة ما تبكيش نقول تغدرت، ثور التحايل توا تحت جنب تورط. يتخالط ما تبكيش تقول تغدرت. اي نعم اي نعم، ال période اللي هبطت فيها track هذا صارت لي مشكلة مع واحد من الاصحاب وكل شيء وحسيلو، قلت والله تغدرت. بعتلي قلت والله قلت لك مع ال track هذا كي سمعته وقتها نتفكر، قلت والله بالرسم تو انت تخالط في عباد مش رجال وفي الاخر تقول تغدرت، هذه غلطة منك انت. كي تخالط النياكة ما تبكيش نقول تغدرت، ثور التحايل توا تحت جنب تورط، ما تلوش خدمة لي دبلوم هزدر مفرت، الدنيا عبارة على rond-point الفلوكة في قمار. ما تلوش خدمة اللي الشيء مسيب، كان لازم الليموزين تمشي تجيبها وتجي. اقعدي بنيت عمي انت تخدمي، انت الاولى تخدم، انت مسكين هاز دوسياتك قاري ما قاري في الدنيا هذه، تهز دوسيك وهي ما عندها حتى شيء، كان ها تدخل تخدم بطبيعة الحال. انت شنو عندك؟ انت شنو عندك بابا؟ عندك كان الشعر. 2025 يكمل 2024، تونس على الخريطة زقت للحيطات، طليت على number 1 لقيتو عفات، تراب free برابرات ولا تستقات، تطلب بيه في direct نيك الكلات، تاكل punchline في ودنك تهبط تفلق البروستات، هذا titre مسنتر تريزة تقول formule تاع maths، مش يا غرطة في tendance تفسد قبل ما يفضات، يد العالم يمشي ني كلم ميم علينا رضات. يا ولدي العالم بول عليه، كان الوالد عليك رضت رضا الوالدين بالدنيا هذه كلها. قال لك نبيح الكلاب راهو مستانس بالعضات، كنت كلاشي على بعض قبل مسؤولين قضاة، توا فروخ بزاق ردت الرب محفوظات. يا ريت باتل يجي يقول لك بسيكوام يكتب في كتيبك المحفوظات، track هذا محفوظات، track هذا محفوظات. الرب محتل زكم وما نستنى بلاصة الضاد، ماهيش فخرة أما أقوى قلم خاض صراعات، décalage بين قلم مكتب وعقول سمعت موعات، ركلوز في الحماس كيف زدمت علينا البات، أقزام في التلفز تبربش في الديناصورات، فقرة في كتاب تاريخ تتعلق على الحضارات، أنبوبة في حماس تتكبر على المجرات، في كل titre molécule. اسمه ال métaphore هذا، أنبوبة تتكبر، أنبوبة أنبولة تتكبر على مجرات، تعلت على الحضارات، أنبوبة في حماس تتكبر على المجرات، في كل titre molécule وحد ما فهم الذرات، عندي قلم تقول missile عابر للقارات، تسأل قلمي في قداش تسبب من اندثارات، كان على الورقة الأحبار سال ما تفيد الاعتذارات، كان خليت لك cicatrice تينك سبي كان برات، تطلب لي فشد قصبك بجميع العبارات، نزاويك كيما نقطو على 6 مسارات، في كل بار راكتني شيرات، نزاويك كيما نقطو على 6 مسارات، تنسي 7 مرات، كل clash اعدام ماهوش يستعرض قدرات، تونس قمة في نيجيريا ما ولات كالامارات، عايشة فيها جرابة تتصارع في القاذورات، عنا كشك بيه بقينا فضيحة بين المطارات، الله مع احتراماتنا للكشك اكيد. حكمونا في التلاز عام كان في الحوارات، ما فماش فعل فما كان القرارات، فما كان ولاد القحبة اللي تملك في العمارات، الكلهم وطنيين ما نهبوش دينارات، ما لبسوا ثوب الخيانة وقت الحقيقة تعرات، اليوم عنا بطوار في بلاصة تسبيطارات، شيطانة مش طبيبة تحت النظارات، زواولة قاعدة تموت. أعمل لك هيك نجيب لك. ما عندناش منه دواء ذي. هو يبدا عندها دواء ترى، خليتها الفلانة وسي فلان وسي فلان كي يدخل هو أولى بالدواء. والإدارات الكل على فكرة مغلغل عليه. في بلاصة سبيطارات شيطانة مش طبيبة تحت النظارات، زواولة قاعدة تموت ترتع فيها الكبارات، شعب يموت والدولة لا شافت لا رات، قحبة في التيك توك عرات دخلت برشا دولارات، قريب تحل live تقي في زكها بلقات، طلع عنا جيل منيك يجاهر بالموبقات، جيل كيما شجرة عروقها بالقحب تسقات، كي تغرق في ال virtuel الواقع راوي مصاد، حل تليفونك اعمل دورة على المنصات، تلقى أكبر مشاهير هي أكثر ناس عصات، عمي بدك مشات تقرا شيشة مورا البلاصات، وزارة الثقافة وقحبة عزايز إدارات، قالك boycott الراب هذايا فن كلوشارات، سيروم الركب. فن يوجع. اللي يقول لك راهو الراب فن نتاع كلوشارات، الراب هذا اللي نحكي عليه كيما track هذايا باش نبداو الحين. تحكيليش على الراب نتاع نضرب ونعمل وندير ونتكيف ونشم، ما تحكيليش عليه، هذاك بالنسبة لي انا مش راب، هكا حفظت. هذا راب، هذا الراب. وفي عروقهم تهبط منه قطرات، méditerranéen فيه paroles كي النيترات، عندي قلم متمرد ما يعرفش انضباط، تما يولي هتلر مع اللي لاعبينها ضباط، نسودي لك شعبك كانت حل وما لم وخياط، مبلعوا فيك كتيبة ال public يطرش من العياط، جينا في عصر مبني على المغالطات، وين ذكورة بلا قيمة ولانثى بالقانون ضغاط، مخي ما يقبلش فتوى ما كعولة ما البلاط، في سلاطه يركع للملك ويلحس الصباط، انا عبد صحيح اما مبني على الاغلاط، حاول ركز افهمها تو يبعث سقراط، نشوف ب slow motion ما نعاود اللقطات، البانو كسر زك. شوف لهنا القوة كيفاش قالها لك، قال لك راني نشوف بال slow motion من غير ما نقعد باش نعاود اللقطات. كم واحد لا يماركي لي نقاط، ما نعاود اللقطات، البانو كسر زكم واحد. البانو نكسرك ما حد ما يماركي لي نقاط. لا يماركي لي نقاط. شوف القفلة اللي عملها هو ساعة قبل. نشوف ب slow motion ما نعاود اللقطات، البانو كسر زكم واحد لا يماركي لي نقاط. بالرسمي الولد والله ياخذونا في ال track هذايا، راهو presque حكيت الكلام اللي حكيته اول مرة سمعت ال track من الاخر، حكيت الكلام اللي بالرسمي هذايا الكلام اللي قلتك سمعت ال track اول مرة. بالرسمي واحد قلبه معبي الحاجات اللي عايشين فيها، والله يصبرنا وكا هو هذا شو نقولوا بالرسمي. أسيل وكا نكونوا كملنا ال réaction بالرسمي track خير لك برشا حاجات، راهو الوضع اللي تشوف فيه والحالة اللي عايشين فيها تقول ملا حالة ملا وضع عايشين فيه، خاطر ال track يمسك انت نحكي مثلا كبلادي في تونس كيفاش نشوف فيه الوضع، قلبك يوجعك بطبيعة الحال، وتسمع track زي هذا تعرف اللي بالرسمي يمثلك ال track، يمثلك الرابر هذا كي يبدا يحكي لك في وضعية صايرة في بلادك يمثلك، راهو بالحق تقول الرابر هذايا مثلا بيوصل لي في صوتي. واحد من الناس انا كي سمعت ال track حسيت اللي وصل لي صوتي بالرسمي، هذا شنو في مخي وهذا شنو في قلبي، نحس بيهم الحاجات هذه راه. فبرجولية الولاد باختصار وقتها مشكلة وقالوا لا track وترى شنو track يمسك انا الناس اللي ضد الكلام هذا راهم الاخر. انا الناس اللي ما تحبش ال track هذا، اللي ما تحبش ال track هذا معناها يمشي يراجع روحه يشوف حاجات اخرين خير من الاخر باش نبداو واضحين. الحسيلو اخبطك ال like comment و share وملتقانا في ال réaction الجاية. احلى بسيكو واحلى فانات بسيكو واحلى ناس بسيكو. هاي bye bye.